السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم مطبخ وتدابير طبخة وفكرة من مطبخ أم إسلام. راح نقدم لكم طريقة تحضير العصبان. هنا راح ندير لكم طريقة فقط كيف ندير. المرة الجاية إن شاء الله راح ندير لكم طريقة الطهي تاع العصبان. بالنسبة هنا المقادير، عندنا الأحشاء تاع الخروف لهنا، وهنا عندي درت طرف لحم مرحي ماهوش محتم لهنا، وحمص منقوع، وعندنا دبشة معدنوس، عندنا نعناع مجفف، راس الحانوت ولا فاح، فلفل عكري، كاين عندنا الحار، وفلفل حلو، وطماطم، فلفل اكحل، زنجبيل، ورند، وملح، وهريسه بالنسبه للناس اللي تحب الحار. هنا راح نوري لكم كيفاش انا خيطتهم ديجا. هذوما هنا تاع الكرشه هذه خيطتهم، خليت غير بلاصه برك باش نحشي بها. راح نوري لكم الطريقه كيفاه راني خيطتهم، طريقه سهله خلاص. هذه كرشه هكا نفتحاها بعد نخيطوها، طريقه سهله خلاص. ديري طريقه تاع هكا مسرعه خلاص، ماهيش يعني خيطها كامل. هنا بالنسبه كملت الواحد تاع العصبان هذه، هنا كملتها، ودركا راح نخلط المقادير كامل مع بعضها، من بعد نشو بها حبات العصبان هذه. بالنسبه للزيت لهنا، اذا كنتي حابه ديري شحم ديري، اذا انا ماشي راح ندير الزيت لانه فيه شحم. راح ندير دبشه ولا كزبر، معدنوس، وهنا نخلط باليد. هنا بالنسبه للحم المرحي ماهوش محركم، شي يعطيها لبو برك، خلطها مليح. الحمص الثاني تحبي طيبيه مع لاصوص طيبيه، ولا تحبي طيبيه مع كامل مع بعضه. هنا ديريه. هنا درك نحشي، ودركا نبدا نحشي العصبان تاعي. بسم الله، طريقه سهله خلاص. كاين اللي يزيد ليه روز سما طايب ولا مش طايب خلاص، شغل نص طياب. انا هنا ما درتش صراحه، ما درتش. تقدري تزيدي روز، ماهيش حاجه كبيره. ودرك بعد ما حشيت العصبان ذا، راح نكمل نخيط عليه. تقدري تستعيني بحاجه اذا كنتي هاك الابره ما تمشيلكش فيك، تستعيني حتى بسرفيته ولا باش تجبدي الخيط. خيط عادي جدا. بالنسبه للخيط تقدري ديري خيط، انا دايره خيط الخياطه العادي. تقدري ديري خيط الخيط تاع الطبخ، خاص بالطبخ، ما يهمش. هنا نحي الابره تاعي، كي يتم الخيط نكمل عادي، نكمل بخيط اخر. بلا قلة دربة. نكملوا نفس الخياطة مع الاخرين، كان مع الحبات الاخرين، ونرجع لكم. درك بعد ما كملنا خيطناهم كامل، راح نديرهم في الاكياس تاع التجميد، نديرهم في الفريجيدير حتى اللي في الكونجيلاتور. النهار اللي حابه نطيبهم ان شاء الله تحافظوا عليهم هكا.
ودرك هذه النتيجة النهائية، أنا كملتهم. وانتظروني في فيديو قادم إن شاء الله ندير لكم كسكس بالعصبان. وما ما تنسوش جيم وبارتاج والاشتراك في القناة، وشكرا لكل من دعمني. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.